كنت وعدتكم إن أنا هعمل لكم شبكة فيها توزيع فعلي لل IP addressing والسبنتنج بشكل واقعي على شبكة. النهاردة إن شاء الله هنعمل ده مع بعض، وهنا أنا جايبة لكم شبكة عشان يبقى عندكم تصور للشبكة الكبيرة بتاعة الانتربرايز بيبقى شكلها إزاي. مش ده الشكل الوحيد طبعا، بس ده مجرد مثال. زي ما انتم شايفين احنا عندنا فرعين كبار او مبنيين كبار. في النص اللي بالازرق ده هو الكور اللي رابط المبنى الاول بالمبنى التاني، وكمان رابط بوان كونكشن علشان يروح على فرع صغير خالص تحت. الفكرة هنا ان احنا عايزين نشوف طب شبكة بالمنظر ده ازاي نقدر نوزع لها اي بيهات بشكل فعال. يعني لو انا حبيت بعد كده ادخلها في advanced routing او services او security، الموضوع ما يبقاش صعب عليا ولا كسبنتنج ولا كconfigurations. ولنفرض مثلا ان انا بتكلم في بلوك ال10.0.0.0/8. فهقول مثلا ان انا عندي 3 building A و building B و building C. فالمفروض ان انت لما بتيجي توزع الاي بيهات تبقى معبرة. يعني مثلا تيجي تقول البيلدينج A، ده البيلدينج يا جماعة، مش ما نقصدش كلاس A و B و C، نقصد اسم للمبنى يعني. فلو فرضنا مثلا building A، هقول ان building A نفسه هيبقى البلوك 10.1.0.0/16. انتوا شايفين المنظر؟ يعني ما خدتش ده وعملت له سبنتنج على 3 عشوائي كده زي المسائل اللي احنا بناخدها، لا، انا ابتديت اطلع منه بلوكس. البلوكس دي نقدر بعد كده نعملها سبنتنج تاني بناء على كل مبنى عندنا. والمفروض كمان ان كل مبنى يبقى شبه التاني. يعني مثلا البيلدينج بي يبقى الشبكة 10.2، عندك بيلدينج سي الشبكة 10.3. شايفين يا جماعة احنا بنعمل ايه؟ تيجي بقى جوه كل مبنى، المفروض المبنى مش حتة على بعضيها كده. المفروض ان المبنى متقسم مثلا اقسام. فالاقسام دي انت بتبقى مقسمها مثلا فيلانز او لانز عادية. فالمفروض ان الفيلانز دي بيبقى لها ارقام، لانز العادية برضو المفروض بيبقى لها ارقام، ولو انت عايز برضو تعمل لها اي بيهات. فساي مثلا هنقول ان كل مبنى من دول متقسم ل5 اقسام مثلا. ولو المبنى اكتر عادي، هوريكم دلوقتي برضو. افرض في مبنى ده مثلا فيه 6، ده مثلا فيه 3. هوريكم ازاي الموضوع بيبقى سكالابل جدا، لان انت مش مفروض يعني ان انت يبقى كل البيلدينجز قد بعضها بالظبط، بس المفروض يبقى فيه consistency في التوزيع. يعني الموضوع شبه بعضه، يعني كبر صغر الموضوع عندك، بيبقى اللي يبص على طول يعرف مثلا السبنت دي تبع اي مبنى، تبع اي قسم على طول. فلو مثلا اجي حتى في النيمينج بتاع الفيلانز، اجي مثلا اقول البيلدينج A، هخلي الفيلانز بتاعته كلها فيلان واحد كذا. يعني مثلا القسم الاولاني يبقى فيلان واحد واحد، القسم التاني يبقى فيلان واحد اتنين، القسم التالت يبقى في واحد تلاتة او 13 يعني لما تيجي تسمي، القسم الرابع فيلان واحد أربعة، الخامس فيلان واحد خمسة. هنا بقى ده بيلدينج بي، فتيجي تقول فيلان اتنين واحد، فيلان اتنين اتنين، وهكذا بقى لحد ما تخلص المبنى كله. فلو انت عندك مبنى كبير مبنى صغير، الموضوع هيبقى واضح جدا. لو انا دلوقتي بعمل ترابل شوتينج وجيت بصيت في اسامي الفيلانز، فلقيت مثلا فيلان اتنين بادئه باتنين، يبقى ده تبع بيلدينج بي على طول. فلو انا بعمل مثلا فلترنج او سكيورتي، الموضوع هيبقى واضح معايا جدا. تيجي مثلا البيلدينج سي يبقى فيلان 3 كذا، فيلان 3 كذا، فيلان 3 3. فكده وانت بتكريت الفيلانز على السويتشز، انت نفسك هيبقى الموضوع واضح بالنسبه لك، وانت بتعمل فلترنج وانت بتعمل توزيع حتى بعد كده للاي بيهات، وانت بتعمل سكيورتي، هتبقى عارف انت بتعمل ايه بالظبط، بتعمل ايه فين. ما انتش مسمي اسامي عشوائيه انت نفسك مش عارف تتابعها. لازم النيمينج كونفنشن بتاعك نفسه يبقى سهل المتابعه والمونيتورنج والترابل شوتنج. طب انا دلوقتي سميت الفيلانز بتاعتي، ولو هم مش فيلانز خالص، لانز عاديه يا سيدي، تبقى انت حاططها بينك وبين نفسك كده حتى في الديسكريبشنز على الانترفيسز. يعني هنا ده زي ما قلت لكم مجرد مثال، مش شرط ابدا انه يبقى بالظبط كده، او انت لازم يعني تقسم فيلانز جوه الشبكات بتاعتك، مع ان المفروض يعني. بس افرض انا مش مقسم فيلانز وعامل شبكات عاديه،
فما فيش اي مشكله خالص ان انت ما يبقاش عندك فيلانز، بس تبقى برضو مسمي اللانز دي لنفسك انت للمانجمنت. تيجي بقى لتوزيع الاي بيات، هل انا هاجي على كل شبكه واقوم مقسمها بقى دي على 5 ودي على 6 ودي؟ لا لا خالص. انت هتيجي مثلا في الشبكه الاولى اللي هي فيلان 1 هتقول مثلا الاي بيات بتاعتها، احنا اتفقنا بقى بيلدينج ايه بادئ 10 واحد. هتيجي بقى انت تلعب في الاوكتت التالت، هتيجي تقول فيلان 1 دي هتبقى 10 واحد اللي هو البيلدينج، بعدين واحد اللي هو الفيلان دوت 0 سلاش مثلا 24. انت متخيل السهوله؟ تيجي مثلا دي تبقى 10 1 2 0. شايفين؟ هتلاحظ ان رقم الفيلان شبه الاي بي 10 1 3 0 10 1 4 0، وفي نفس الوقت انت موزع اي بيات اصلا برايفت، يعني الموضوع اصلا مش مكلف بالنسبه لك في حاجه. انت موزع الاي بيات بتاعتك بشكل سهل جدا. انت مجرد ما تشوف الاي بي ادرس هتعرف على طول لو ده يوزر او لو دي نتورك او لو دي سيرفر، هتعرف على طول ده تبع اي فيلان، وتعرف على طول هو تبع اي بيلدينج على طول. تيجي هنا مثلا تقول الاي بيات بتاع الفيلان دي 10 2 1 0. عايز بقى تعمل سبنتنج اكتر من كده، عايز تقسم تقسيمات مثلا، هوريكوا دلوقتي 2 2 مثلا كده المنظر اهوت 10 2 3، وامشي بقى كده عادي خالص لحد الاخر. هنا مثلا ده هيبقى 10 3 1 0، وبرضه امشي لحد الاخر. طيب ما انت برضو ممكن يقابلك في الشبكة بتاعتك حاجة بوينت تو بوينت، يعني مثلا عندي راوتر مثلا براوتر واصل على طول زي مثلا لاير 3 سويتش بتاع ديستريبيوشن واصل بكور راوتر، فالمفروض النتورك اللي بينهم دي بوينت تو بوينت نتورك، واحنا عارفين مثلا ان البوينت تو بوينت نتوركس المفروض يبقوا سلاش 30. طب ازاي بقى احنا ماشيين سلاش 24؟ مبدئيا كده لو انت عايز تكمل سلاش 24 وتاخد نتورك في الاخر مثلا تبقى خاصة بالشبكات اللي في النص مفيش مشكلة، انما لو انت عايز تشتغل سلاش 30 تيجي مثلا تقول هاخد الشبكة 10 2 مثلا 254 او 255.0 سلاش 24، هاخد دي، هقول ان دي بتاعة البوينت تو بوينت نتوركس، وهبتدي دي اقسمها لمجموعة من السبنتس. هنا بتكلم مثلا عن بيلدينج بي، وكمل انت على بيلدينج سي و اي، فتيجي تقسمها لمجموعة من السبنتس كلهم 10 2 254، بس الشبكات اللي هنا بتتغير وبتديك سلاش 30. يعني مثلا تيجي تقول هتبقى 10 2 254.0 سلاش 30، ودوت 4 سلاش 30، ودوت 8 سلاش 30، وتبقى دي البوينت تو بوينت نتوركس الخاصة ببيلدينج بي، وزيها السي وزيها الاي. فمثلا انت كده تقول ان السبيشال نتوركس او الشبكات الخاصة بتاعتك هتكون في الاخر خالص، بحيث ان انت من الاول بتوزع للأقسام براحتك جدا من الشبكات الأولى والفيلانز الأولى، ويبقى شكلها منمق جدا وسهل جدا في المونيتورنج. وتبقى انت برضو عارف ان الشبكات ال 254 في كل بيلدينج دي بتاعت البوينت تو بوينت نتوركس، تبقى اول ما تشوفها برضو بتعرفها. فالموضوع برضو يبقى سهل في المونيتورنج وترابل شوتنج والفلترنج جدا. ده كده مثلا بالنسبة للتوزيعات دي. طب تيجي بقى جوه كل سبنت مثلا، لو انا هاجي جوه كل سبنت ممكن انت تيجي تقول ان الاي بيات الاولى في كل سبنت دي هتبقى سبيشال اي بيز. تيجي مثلا تقول ان الاي بي الاول ده بتاع الراوتر، الاي بي التاني ده او من التاني للعاشر بتاع السويتشز والاكسس بوينتس وكده، مثلا من العاشر لل20 بتاع اي سيرفرز موجوده في النتورك. وخد بالك الكلام ده مش هيبقى جوه دماغك، الكلام ده انت لازم بتعمل له دوكيومنتيشن سليم وكامل جدا جدا. بس انا بتكلم هنا في انت تقدر تعمل ايه، بحيث ان انت حتى لو انا مش قدام الدوكيومنت وانا اللي منفذ الكلام ده، بمجرد النظر ومجرد ريسيرش بسيط هقدر اعرف على طول الاي بي ده تبع اي نتورك واي بيلدينج، وده بيمثل مين. يعني ده مثلا اي بي سيرفر ولا اي بي راوتر ولا اي بي اكسس بوينت ولا اي بي ايه بالظبط. فالموضوع ما بيبقاش ماشي بشكل عشوائي، ما بتعملش سبنتنج عشوائي. يعني انتوا لو جيتوا بصيتوا هنا في الشبكة اللي قدامنا دي هتلاقي كتوزيع للاي بيهات. تعالوا نكبر كده شوية. شايفين هنا مثلا بالنسبة اللي هنا ده بيلدينج ايه، زي ما قلت لكم فيلان ايه
1 1 1 2 1 3 1 4 1 5، وهتلاقي الاي بيات اللي جوه بالمنظر ده. شايفين هنا مثلا المفروض في فكرة باك اب يعني وكده، ان احنا عاملين ان في عندنا redundancy، وفي عندنا redundant router، وفي عندنا virtual IP. فشايفين هنا مثلا في كل الفيلانز الاي بيات متثبته، ان واحد ده الراوتر الاولاني. ملاحظين حتى يا جماعه في في تسميه الراوترات وفي تسميه السويتشات، ده مثلا distribution بتاع building A الاي بي بتاعه 10.1.1.1، distribution A2 اللي هو السويتش الثاني اللي هو الباك اب 10.1.1.2، والفيرتشوال اي بي اللي يمثلهم هما الاثنين 10.1.1.5. وهتلاقي ان الاي بيات دي consistent معاك طول الشبكات هنا. وحتى انت لو بصيت بالنسبة للبيلدينج التاني هتلاقوا نفس التوزيعات، برضو هتلاقوا ان الديستريبيوشن B1 B علشان خاطر احنا هنا في بيلدينج B، تمام، والاولاني 10 2 1 1، طب التاني 10 2 1 2، والفيرتشوال اي بي 10 2 1 5. فبكده حتى لو انت عندك بيلدينج سي ودي واي انت ماشي بنفس الطريقه. فاحنا لما بنقول ان النتورك بتاعتنا المفروض ان هي تكون سكالبل، احنا ما بنتكلمش بس في ان احنا نقدر نزود اجهزه، احنا كمان بنتكلم في ان احنا نقدر نزود شبكات ونزود فروع ونزود مباني من غير ما يبقى الموضوع لود علينا وما نقدرش ان احنا ننفذه، او كل ما الشبكه بتكبر كل ما بتزيد الكومبلكسيتي او التعقيد بتاعها. المفروض بالعكس الشبكة بتكبر، عندك بلوكات بتتكرر، فانت ما تحسش ان في لود بيحصل عليك في الديزاين. شايف حتى لما قررنا ان احنا نعمل شبكة صغيرة تحت، هتلاقي ان هي ماشية بنفس المبادئ، هي دي ما فيهاش غير 2 فيلان بس، فمتسمين بنفس الطريقة، متقسمين نفس التقسيمة. هنا ما عندناش باك اب فمفيش الاي بيات التانية، فالموضوع بسيط، انت بتشيل وبتحط. طب افرض هنا في الشبكة دي انا قررت احط باك اب سويتش او باك اب جيت واي، مفيش اي مشكله، هيبقى التاني وهنمشي بنفس تقسيمه توزيعه الاي بيات، ان انا هقول ان التاني هو 10 3 مثلا 1 2، وان الفيرتشوال اي بي 10 3 1 5. همشي بنفس الباترن اللي انا كنت شغال بيه فوق. فاهم حاجه في الديزاين زي ما انتم شايفين ان انا يكون في عندي باترن انا ماشي بيه في الديزاين بتاعي. طول ما في باترن الموضوع هيكون بسيط جدا في التقسيم وفي التوزيع، فهتقدر ان انت تزود وتقلل وتكتر زي ما انت عايز. ده كده بالنسبة للتقسيم. هتلاقوا هنا مثلا ان معمول هنا بلوك مخصوص للكور، بس انا قلت لكم انك ممكن تبعد عن ده خالص وتبقى الكور او اللينكات بتاعة الكور تبع اصلا الشبكة الاساسية او البيلدينج الاساسي. احب افكركم ان في دلوقتي خصومات 50% على كل الكورسات الكامله المسجله، سواء CCNA او CCNP او حتى الورك شوب اللي هو عباره عن كورس عملي بس، وكمان الكورسات اللي هي الادفانسد. خدوا بالكم ان الكورسات دي كامله بكل الفيديوز بتاعتها، ما هياش زي اليوتيوب فيديوز مختصره، هي كورسات كامله وبالتفصيل، ومعاها كل الماتيريال اللي انت ممكن تحتاجها في المذاكره بتاعتك. يا ريت تعملوا لايك وشير كتير عشان نوصل لأكبر عدد من الناس. ويا ريت لو حابين تسألوا أو تستفسروا عن أي حاجة تسيبوها لي في الكومنتس. شكرا ليكم.